غيبقاو غيدوروا كاملين، حتى واحد ما بقى عنده الجهد باش يضرب بينالتي. شحال باقي دابا الوقت؟ 5 ديال الدقائق ولا اقل، 4 ديال الدقائق تقريبا، 120 دقيقة كنلعبوا الدقيقة 116، بقاو 4 ديال الدقائق متابعينا الكرام. قال لك طلحة مركز اكثر من الكونغو. سير طا سير زيد الزرقاء طاح طيطه جرياتو قديم هاد اللاعب 5 هاد الخمسة ربي اللي عنده جريه قديمة. شتي كي كان غيطيح. فهم هاد الجريه يا شاف. دابا الجريه بان قديمة. والله تا جريه قديمة هاد الجريه كيبان لك. عرفتي طلحة شنو هي؟ كاين، طلحة كاين. اول مرة دابا راك راه شاد الفراش انا قال لك جريه قديمة. طيطه جريه قديمة. راجل كبير. الجري هذا ما عرفوش ليه شي كيبانوا الرجالة كبار ديال الجزائر والله الا. السلام عليكم اخواتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو هذا اخواتنا ذاك نشوفوا هذايا بلاطو شوف تي في، 4 دقائق الخارة تاع المنتخب الجزائري، نشوفوا التعليق تاعهم وتشوفوا اخواتنا. هذاك هو الكاسكيط هذاك اللي على اليمين هذاك، على بالك ما هضمهاش خلاص، والله ما هضمها. يعني يقول لك اتفرج تفرج شبه. كيبانوا عندك الحق في هذا الشيء، كيبان الرجالة كبار. الكمان ديال صافي وهذا الاخر تا هو ما اذا ما زلنا نعيش لقاء البياض متابعينا الكرام، مباراة جل اطوارها مملة بكل صراحة، كنا ننتظر ان تكون قمة لكنها أوه، شوف. قمة في الملل وليس قمة في المتعة والاثارة. تلعب كره منتخب قمة في الملل. الكونغو الديمقراطية، البحث عن هذا الله يعطيك ما تاكل. ضيع الناس كلهم شوخوا لك ال couloir هنا الله وكوشي وكوشي. انا قلت لك راه العقل ديال شي لعابه راه التفكير. وكوشي علاش تضرب؟ شنو ضرب الضرب وتسدود؟ داز غيمشي بوحدو منه. يا حاج هذا اللعابه ما تيهزوش روسهم حقيقة، اللعابه ديال علاش شحال passe هنا غيجيب زوين. كان صاحبه قريب كان يعطيه. جوج دازين في ال couloir خاوي فهاد côté gauche داك l'appel numéro 9 داك مالي داير لك l'appel ودا معاه كلشي، علاش ضرب انت؟ وما غادي معاه هو كيقرب يعني la passe في الظهر في côté gauche côté droit باقي ديال واحد العقلية عند شي لاعبين بحال الا ماركا هو بحال راه هو وين الا دار l'assist راه كيتسمى حسن هذاك اللي ماركا في normalement في le jeu، هذاك اللي كيعطي l'assist راه هو اللي كياخذ العلامة الكاملة ماشي اللي تيماركي. الجزائر انهيار كل المنتخب الجزائري. بجوج ماشي غير الجزائر. يلا يا لا. خويا. شوف لك الكونغو والله غتسجل. سي تلعب الكره كونغوليه. ويلي ويلي ويلي. لكن بالغالي موجودة. الجلسة الاخيرة هما حاج موسى لمن؟ شي راس حربه ولا شي attaquant. ما راس حربه راه وصلت. العيا ما وصلتش. la passe la dernière passe ما كتبقاش. انطلاقة هنا للمنتخب الجزائري، تمريره في غاية الروعة في الجهة اليسرى، هل من ضربه قاضيه للجزائر؟ جول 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 جول! تسالت وقلت هل يكون بولبينا هو الورقة الرابحة؟ اي اي اي، قذيفه رهيبة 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 رهيبة! بولبينا يرسل قنبلة يدمر بها شباك كونغو الديمقراطية ويقضي على اماني واحلام كونغو الديمقراطية. بولبينا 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 في الدقيقة في الوقت القاتل وفي الزاوية 90 يا عين، وهنا دعوات الجماهير الجزائرية. يا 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 لها من إثارة ويا له من تشويق. شوف هنا شوف هنا، يا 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 بولبينا يا بولبينا في غاية الروعة في منتهى الروعة. أوه يا يا، عاودها يا مخرج، عاودها يا مخرج المرة الأولى والثانية. هدف يستحق الإشادة والإعادة. شوف هنا لجماله لإبداعه على طريقة الكبار، وأنت أصبحت من الكبار يا بولبينا. هدف يدرس في أكاديمية الإبداع. بديل لم يتردد لان لعاب هذا واعر. كما قلت لعاب أنا لاعب كبير صح. كان نشيط في كاس العرب واعطاه عده surtout التوقيت اللي جاب به الهدف. ولكن وكنضيعوا المدرب ضيعوا، شوف دخلوا في اخر 10 راه هضرنا عليه، هذا هو المستقبل. يستحق رجل مقابله هذا هو المستقبل قلت لك انا ديال الكره تمام. الجزائرية، هضرنا عليه كل مرة كنا ماشي نتساءل مرة على ماشي هذا جوج. اللاعب. وين المنتخب ديال ماذا الكونغو يقع الديمقراطيه يا بالغ شوية في الدفاع. بالغ، ماشي بالغ، هو بالغ في هجوميا. كنشوفوا اللاعب اللي كان خصو يمرر واحد التمريره اللي كانت تكون حاسمه، فضل باش يقذف، جات موراها contre-attaque. راك شتي راه ملي كتبقى تضيع في les ballons راه كتأدي غالي كيف قلنا. خصهم يحافظوا على هذا الهدف، خصهم يحافظوا على هذا الهدف. لا، في قطر واقيلا، لا؟ لا، في الدوري الجزائري. الدوري الجزائري. الدوري القطري. الدوري القطري. الدوري القطري ماشي. لا، في قطر هو. ملي كان في la Coupe d'Arabe راه كان في الدوري القطري. مستوى كبير صراحة هشام. يا سلام يا سلام، زيدان. والتوقيت اللي جا فيه الهدف. ابتسامة زيدان حاضرة. طلحة، ما رأيك يا طلحة؟ ما رأيك في هذا الهدف الفيصل الجميل؟ كيفكر في الفيصل. ما يخلصهاش دابا، صافي. هو مدرب الكونغو. كلها في الدحيل، 22 سنه، مازال صغير. كنا كنقولوا على الورق، كنا كنقولوا الجزائر، ياك سي قبل؟ مالك؟ كنتي معنا، ما كنا نقولوا على الورق الجزائر. خوتنا باينة بلي تكذب، قالت له كنتي معنا كي كنا نقولوا الجزائر على الورق راهي متأهلة، ولا يضحك، باينة بلي كانت تكذب. الا جيت تشوف على الورق. انت داك شنو هو الجزائر؟ انت على الورق. لا، اليوم فاجئنا المنتخب ديال الكونغو مقابلة كبيرة. الديمقراطيه. مقابلة كبيرة. اخلو زيلي ولا ما شنو، ماشي فرحان اخويا، راه كنتفاعلوا مع الهدف، منطقيا خصنا نتفاعلوا مع الهدف. قالوا له ما تفرحش. الراجل هذا قاعد يعلق على المباراة، علق على الهدف وقالوا له ما تفرحش. شنو هدف جميل، خاصنا نتفاعلوا معه. كرة القدم راه حقيقة خصك تقولها، هدف من احسن الاهداف، تفاعلنا مع، شنو ما نتفاعلوش مع الهدف؟ الله يهديك، ماشي على هاد الدرجة. اذا اخر لحظات على نهاية المباراة. هدف في قلب طلحة. مشات الكونغو، جي نيجيريا، انت راه باقي كيلعب. عييتينا عييتينا. لا. قلتي. ياخذ الحياة دابا. يستحق. على بالك، شوف الكونغو دركا راح يرجعها، ماهوش كيف راح يرجعها بلي راهي ضعيفة. قالوا له واش جاب، يعني الكونغو كانوا يقولوا قبل يعني بلي هي قوية وتخسر الجزائر معها، الآن رجعها ضعيفة. يستحق البقاء لأقل. تما الكونغو ما ضيعوش. وشوف. هو ضيع شي الكره. من يحسم هذه اذا المقابلة. ثالث منتخب عربي بعد المغرب ومصر والان الجزائر شوف غادي، شوف غادي. يتأهل الى الدور المقبل. شوف غادي، شوف غادي، شوف. السلام يا سلام. شكل خطا. شوف غادي. عطي صفراء، c'est normal. شوف غادي. بونجاح خديتيها مجاني بونجاح. Normalement المباراة كانت متكافئه، ما كانش normalement كانت خصها تمشي ضربات الجزاء. كنت بهاد التعاليق انا ماشي. وشوف، حنا كنبقاو، حنا ما يهمنا هو المغرب. أكيد. حنا كنبقاو هنا قلنا. نشجع من لا يستحق. الجزائر تستحق بكل صراحه، دارت مجهود، كونغو دارت مجهود، كيبقى الفوز للاقوى. اذا فاضل لحظات، الحكم ينهي نهاية المباراة. صفقة طلحه، صفقة طلحه، صفقة طلحه. مبروك المنتخب الجزائري. ما بغاش يصفق. ثالث بطاقة عربية، منتخب جزائري اللي غتكون عنده مباراة. انا بالك بالك تاع كاسكيطه مول الكاسكيطه، كون قال كيف يسكت المراة اللي قدامه يسكتها، الله غالب ما لقاش كيف يسكتها. صعيبة امام المنتخب نيجيريا. النيجيري. ايوا حنا تكلمنا باقي على الكره مزيان، تحيدوا الكره، ربع نهائي. عادي عادي بكل. شكرا متابعينا الكرام على التفاعلات ديالكم. رياضيه. شكرا الاخت منال، سي حبابي، اخت خديجه، سي طلحه، شكرا متابعينا الكرام على التفاعلات ديالكم. وهذا فيديو واحد برك، كاينين الالاف الفيديوهات من هنا وروح نجيبو. شوف، حتى المقابلة الجاية نجيبو غير فيديوهات تاع الضحك، المهم غير الضحك. والسلام عليكم ورحمة الله.